نحن بكرة عنا مشوار على الشام. بس بالضبط بالمنطقة إنه هن في عندهم عمل لاعتصام بمنطقة مدحت باشا السوقي وهذا. وإذا المساء بالأخبار بشوف إنه اعتصام عرايس الحرية، طلعوا صورهم، طلعوا مقطع وحتى حكوا أسمائهم. دائما تفكيري يشغلني إنه شو بده يصير معهم يعني. بابا يعني من زمان كل الوقت بيحكي انه وضع البلد ما لازم يكون هيك، بيحكي عن سرقات بيت الاسد، بيحكي عن جرائمهم. نحن عرفانين انه في شيء غلط، بس طبعا مثل كل العالم متعايشين يعني مع هذا الوضع. بس لما بلش الربيع العربي وبلشت الثورات وبلشت بتونس، كنا عرفانين انه رح يفتل الدولاب ورح توصل لعنا. كنا ناطرين كثير يعني للثورة وما لنا متوقعين انه تصير. كان الوضع كثير صعب والقمع فظيع كان. وكثير كان شعور حلو، يعني شعور ما بيتكرر بالدنيا كلها انه بلشت الثورة بسوريا. شاركت بالثورة وشاركت بالاعتصامات السلمية لأنه كنت مآمنة إنه بالحراك السلمي هذا الشيء رح يغير النظام القمعي يعني. بس للأسف كان الوضع سيء، كان بلش يدخل السلاح على الثورة. الرجال كانوا بلشوا يرفضوا السلمية، إنه هذا النظام ما عاد يمشي مع السلمية، ونحن كنا عم نحاول نأكد إنه لسه لازم يضل في دور للسلمية. فالتقينا بمجموعة ومن ضمنها ريما الدالي ورؤى جعفر. يعني قعدنا بسهرة يعني وبلش عصف ذهني يعني. حدا فكر انه نلبس شيء مميز، كانت شيء بدنا يدل على السلام، وطلع معنا انه فكرة فساتين العرس. بتذكر هذا اليوم كثير. قسنا الفساتين، قمنا نقيس الفساتين. كنا مجهزين عبايات سوداء، هدول بنلبسهم على الطريق فوق البدلات البيضاء. نحن حتى بهي عملنا إشارة إنه نحن نشلح الأسود على الأرض ونضل بالأبيض، يعني شيء إشارة لسوريا إنه بدنا سلام. فعملت لنا ريما براسها هيك وشلحنا العباية. العالم مسطولة إنه شو عم يعملوا هدول. بلشنا نمشي، نحن ماشيين والعالم ماشي قدامنا ووشها لإلنا، بس طبعاً بصمت. عم حس حالي إنه كنا عم نطير. ما بعرف شو الجرأة اللي إجتني وحكيت بصوت كتير عالي: زلغطوا لعرايس سوريا، وزلغطت. صرت اسمع كل الناس عم بيزلغطوا. بتذكر وش شخص رجال كبير بالعمر عم شوفه، عم طلع فيه، ما عم شوف غير انه دموع عم تنزل، وعم يجي لحدنا يقلنا انه الله يحميكم، مشوا كملوا. كنا متوقعين ما نلحق نفتح اللافتات يعني أساساً، بس نحن طولنا كثير، ضلينا يعني شي 15 دقيقة مشينا، قطعنا الطريق لبين ما اجى الأمن وأخذنا. ما بعرف شو كان عم بيصير معنا عن جد. كنا بهي اللحظة يعني وعناصر الأمن قبالنا ما هممنا شيء، مو خايفين من شيء، واقفين وكتير مبسوطين وكتير بدنا نوصل رسالتنا. بس كنا ناطرين على أساس إنه خلص يشوفونا شوي ونطلع، يعني ما يعتقلونا. طلعونا بسيارة جيب تبع الشرطة العسكرية. كان منظر كتير غريب إنه 4 عرايس بالسيارات طلعونا على مبنى. طبعاً هون بلش فعلاً الرعب. عالم، مجموعة شباب هون وهون كلهم طماش، وصوت الضرب وريحة الدم طالعة.
أنا بداية الخبر بصراحة يعني أنا أب عندي شعور يا عظيم بالنسبة لي، يعني في له اعتقال. طبعا أنا زعلت بطش النظام. بيكون في معه كبل رباعي، هو واحد منهم. أكلت كم لطشة فيه. أختي لبنى برا سمعت الصوت، انهارت كثير أعصابها. حسيت خفت إنه يصير لها شيء هون. كانت هاي اللحظة رهيبة. من اللحظات الحلوة كانت هي لحظات الإفراج. نقضي يومنا ونحن عم نحكي، أحياناً نبكي، أحياناً نغني. هي كتير كانت لحظات مميزة، وأنا بتمنى لو كان في كاميرا تصور هاي الشغلات الصغيرة اللي عملناها. حكم الأسد يعني 8 أيام بعد رأس السنة قالوا لنا إنه اللي بنقول اسمها تطلع توقف على الباب برا بالكوريدور. طلعنا، كنا نحن من ضمن الأسماء، نحن الأربعة. وتاني يوم بعد الشهرين اللي اعتقلونا فيهم نحن طلعنا، كانت الدنيا بعد ما طلعنا من الاعتقال طبعا زاد إصرارنا، بس للأسف بوقتها كان تقريبا عم يتلاشى هذا النشاط السلمي، كان صوت السلاح بلش يطلع أقوى، وصارت من الخطورة كثير إنه أنت تطلع تنادي بشيء سلمي. يعني إنه بالسويداء بتعرف أنت من محيط السويداء أغلبه يعني 80% من السويداء موالي للنظام. يعني صاحب البيت اللي كنا مستأجرينه طلعنا من البيت، المطعم شمعوا لنا اياه، سكروا لنا اياه، فما ضل عنا ولا شيء يعني مجال لحتى نحن نعيش منه. الظروف اللي قائمة علينا نحن كعائلة من مجتمعنا، من طائفتنا الدرزية من جنب، من النظام من جنب، فكتير آخر شيء ضاقت علينا، فقررنا نحن نطلع لبرات سوريا. زوجي حالياً اللي هو حبيبي تعرفت عليه من خلال الثورة. كان يوم خطوبتنا هو ونحن طالعين على تركيا بالسفينة. بصراحة ما حدا مهيأ لحتى نعمل حفلة عرس. أنا وأسعد زوجي عملنا هيك مثل جو خاص فيني وفيه. زوجي اسمه علي جيلاني، الشمال السوري من كوباني. طبيعي إنه هو عرف إني أنا من السويداء درزية، وأنا عرفت إنه هو كردي سني. بالنسبة لعائلتي الصغيرة اللي هن بابا وماما وإخواتي ما كان في أي مشكلة بالنسبة لهذا الموضوع، بس المشكلة كانت مع العائلة الأكبر، وحكوا يعني إنه هن تبروا منا. وصلنا كتير تهديدات أنا وعلي. كنت خير إني بدي أعمل عرس كتير كبير وكتير حلو مثل اللي بيطلع بالتلفزيونات أكتر شيء. لبست بنطلون جينز وتيشيرت عادية، إني يكون أنا عروسة حرية، عروسة سلام. هذا عرس أهم من إني أنا أعمل عرس بس أتزوج.